أهلا بكم إلى موجز لأهم الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. أهلا بكم إلى موجز لأهم الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. أهلا بكم إلى موجز لأهم الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. قال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب إنه سيعمل على ضمان انتقال سلس للسلطة للإدارة الجديدة. قال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب إنه سيعمل على ضمان انتقال سلس للسلطة للإدارة الجديدة. قال الرئيس الأمريكي دونالد ترامب إنه سيعمل على ضمان انتقال سلس للسلطة للإدارة الجديدة، وذلك عقب تصديق الكونغرس على نتائج الانتخابات الرئاسية. وذلك عقب تصديق الكونغرس على نتائج الانتخابات الرئاسية. وذلك عقب تصديق الكونغرس على نتائج الانتخابات الرئاسية. أدان ترامب في بيان مصور نشره عبر موقع تويتر أعمال العنف التي شهدها مبنى الكونغرس. أدان ترامب في بيان مصور نشره عبر موقع تويتر أعمال العنف التي شهدها مبنى الكونغرس. أدان ترامب في بيان مصور نشره عبر موقع تويتر أعمال العنف التي شهدها مبنى الكونغرس، وقال إن كل الضالعين في اقتحام المبنى سيدفعون الثمن. وقال إن كل الضالعين في اقتحام المبنى سيدفعون الثمن. وقال إن كل الضالعين في اقتحام المبنى سيدفعون الثمن. قال القائم بأعمال المدعي العام الفيدرالي للعاصمة واشنطن مايكل شوين إن التحقيقات بشأن الهجوم على مبنى الكونغرس ستشمل الرئيس ترامب أيضا. قال القائم بأعمال المدعي العام الفيدرالي للعاصمة واشنطن مايكل شوين إن التحقيقات بشأن الهجوم على مبنى الكونغرس ستشمل الرئيس ترامب أيضا. قال القائم بأعمال المدعي العام الفيدرالي للعاصمة واشنطن مايكل شوين إن التحقيقات بشأن الهجوم على مبنى الكونغرس ستشمل الرئيس ترامب أيضا. وأضاف شوين أن الجهات المعنية ستفحص تصريحات الرئيس ترامب والمتحدثين الآخرين. وأضاف شوين أن الجهات المعنية ستفحص تصريحات الرئيس ترامب والمتحدثين الآخرين. وأضاف شوين أن الجهات المعنية ستفحص تصريحات الرئيس ترامب والمتحدثين الآخرين الذين شاركوا في التجمع الذي سبق الاعتداء على الكونغرس. الذين شاركوا في التجمع الذي سبق الاعتداء على الكونغرس. الذين شاركوا في التجمع الذي سبق الاعتداء على الكونغرس. كما أشار إلى أن التحقيقات ستشمل كل من ساعد الأشخاص الذين اقتحموا مبنى الكابيتول أو لعبوا دورا في ذلك. كما أشار إلى أن التحقيقات ستشمل كل من ساعد الأشخاص الذين اقتحموا مبنى الكابيتول أو لعبوا دورا في ذلك. كما أشار إلى أن التحقيقات ستشمل كل من ساعد الأشخاص الذين اقتحموا مبنى الكابيتول أو لعبوا دورا في ذلك. قال الرئيس الأمريكي المنتخب جو بايدن إن اقتحام مبنى الكونغرس كان أسوأ يوم في تاريخ الولايات المتحدة. قال الرئيس الأمريكي المنتخب جو بايدن إن اقتحام مبنى الكونغرس كان أسوأ يوم في تاريخ الولايات المتحدة. قال الرئيس الأمريكي المنتخب جو بايدن إن اقتحام مبنى الكونغرس كان أسوأ يوم في تاريخ الولايات المتحدة. وحمل بايدن الرئيس دونالد ترامب مسؤولية ما حدث. وحمل بايدن الرئيس دونالد ترامب مسؤولية ما حدث. وحمل بايدن الرئيس دونالد ترامب مسؤولية ما حدث. ووصف المشاركين في الاقتحام بالمتمردين والرعاع والإرهابيين. ووصف المشاركين في الاقتحام بالمتمردين والرعاع والإرهابيين. ووصف المشاركين في الاقتحام بالمتمردين والرعاع والإرهابيين. دعت رئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي إلى تفعيل التعديل ال25 في الدستور لتنحية الرئيس ترامب. دعت رئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي إلى تفعيل التعديل ال25 في الدستور لتنحية الرئيس ترامب.
دعت رئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي إلى تفعيل التعديل ال25 في الدستور لتنحية الرئيس ترامب. وأضافت بيلوسي أنه إذا لم يتخذ نائب الرئيس والحكومة أي إجراء وأضافت بيلوسي أنه إذا لم يتخذ نائب الرئيس والحكومة أي إجراء وأضافت بيلوسي أنه إذا لم يتخذ نائب الرئيس والحكومة أي إجراء فقد يكون الكونغرس مستعدا للمضي قدما في إجراءات المحاكمة البرلمانية من أجل العزل. فقد يكون الكونغرس مستعدا للمضي قدما في إجراءات المحاكمة البرلمانية من أجل العزل. فقد يكون الكونغرس مستعدا للمضي قدما في إجراءات المحاكمة البرلمانية من أجل العزل. نقلت صحيفة نيويورك تايمز عن مصدرين قولهما إن الرئيس دونالد ترامب طرح على مساعديه في الأسابيع الأخيرة رغبته في أن يصدر عفوا عن نفسه. إن الرئيس دونالد ترامب طرح على مساعديه في الأسابيع الأخيرة رغبته في أن يصدر عفوا عن نفسه. إن الرئيس دونالد ترامب طرح على مساعديه في الأسابيع الأخيرة رغبته في أن يصدر عفوا عن نفسه في خطوة ستكون الأولى من نوعها في التاريخ الأمريكي إذا أقدم عليها الرئيس. قالت شبكة فوكس نيوز الأمريكية إن قاذفتين من طراز بي 52 توجهتا من قاعدة نورث داكوتا إلى منطقة الخليج ضمن مهمة جديدة لردع إيران هي المهمة الرابعة من نوعها خلال شهرين. في المقابل قالت وكالة الأنباء الإيرانية أن المرحلة الثانية لمناورات التعبئة البحرية في المنطقة الرابعة لبحرية الحرس الثوري انطلقت بمنطقة عسلوية تابعة لمحافظة بوشهر جنوبي البلاد بحضور القائد العام للحرس الثوري حسين سلامي ورئيس بحرية الحرس علي رضا تنجسيري. تضم المناورة التي انطلقت بمناسبة أسبوع تكريم شهداء المقاومة أكثر من 700 قطعة بحرية خفيفة وثقيلة.
أكثر من 700 قطعة بحرية خفيفة وثقيلة. أكثر من 700 قطعة بحرية خفيفة وثقيلة. في غضون ذلك قال الجيش الإيراني إن آلاف الطائرات المسيرة مستعدة لضرب أي دولة. في غضون ذلك قال الجيش الإيراني إن آلاف الطائرات المسيرة مستعدة لضرب أي دولة. في غضون ذلك قال الجيش الإيراني إن آلاف الطائرات المسيرة مستعدة لضرب أي دولة قد تفكر في التعرض لإيران وأمنها. قد تفكر في التعرض لإيران وأمنها. قد تفكر في التعرض لإيران وأمنها. إلى اللقاء. إلى اللقاء. إلى اللقاء.